السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا. النهاردة إن شاء الله هتكلم عن شوية تيبس بسيطة بس مهمة في الإكسل. أول حاجة، أحيانا لما باجي أنقل داتا من أونلاين لإكسل أو من PDF الإكسل، بيبقى الداتا دي بيبقى فيها بلانك سيلز زي كده. عشان أتخلص منهم بدل ما أحذفهم واحدة واحدة تاخد وقت، بضغط كنترول وجي وبعدين بضغط كنترول ماينس. بس أهم حاجة في الأول إن أنا بحددهم، أحدد الجزء ده وبعدين اضغط كنترول وجي، هيديني القائمه دي كده. هاجي هنا في حاجه اسمها ريفرنسز وفي حاجه اسمها سبيشال. بضغط على سبيشال وبعدين بضغط على بلانك، وبعدين بقول له اوكي. حدد لي كل الاماكن الفاضيه اللي هي السيلز الفاضيه. بعد كده بضغط كنترول وماينس اللي هي قبل الزائد. بضغط لي كنترول وماينس، هاجي هنا اقول له على انتاير رو، اقول له يحذف لي انتاير رو واقول له اوكي. خلاص كده حذفها لي وشفتها لفوق بقت مظبوطه. تاني حاجه، لو انا عايز اعمل اوتو فورمات للسيلز دي او للجزء ده، بحددهم كلهم وبعدين بضغط على الت واو واي، لازم الثلاثه يكونوا مع بعض. بلاحظ ان ظهرت لي هنا الاوتو فورمات منيو دي، بختار منها الشكل اللي انا عايزه بكل بساطه، وليكن الشكل ده مثلا، واقول له اوكي. هيحصل لها فورماتنج في الشكل اللي انا عايزه بسرعه جدا. اخر حاجه ودي بتبقى مهمه، خصوصا واحنا بننقل مثلا من اكسل للجرافات بريزم او كده، احيانا بحتاج الداتا بتبقى هي كده، اللي هي بالطول كده، وانا عايز اعملها مثلا هوريزونتال. يعني ساعات بتبقى فيرتيكال وانا اعملها هوريزونتال او العكس حتى. فبدل ما اكتبها واحده واحده، اول حاجه بحدد السيلز اللي انا عايز انقلها واعمل لها ترانسبوز، يعني اقلبها زي ما بيقولوا كده، واعمل لها كوبي. وبعد ما اعمل لها كوبي اجي في الجزء اللي انا عايز انقلها فيه، وبعدين اضغط كليك يمين وبعدين اقول له ترانسبوز. شوفوا حضراتكم بقت عامله ازاي، اتنقلت بدون ما اعملها واحده واحده. شكرا جزيلا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.